سي طارق. oui خويا. كلشي مزيان؟ والله الا بخير. غادي نصدمك بواحد الفيديو اخويا دابا، وغادي نصدمو حتى المتابعين. خويا شنو فيديو عاوتاني اخويا؟ هو هذا اخويا. حياتي انا كنت باغا نقرا، باغا نوفر شحال من حاجة لماما. ماما مسكينه مخليه ما دايرة عليا. حسبي الله ونعم الوكيل. دابا انا خليتهم منهم الله، وبغيت اللي يعتقني. هادشي اللي كاين. المغاربة اللي كيشوفوا يعني ما كرهناش لا الاطباء لا اي راقي انه يعني يتفاعل مع هذا الفيديو باش انه يدخل. شنو تبغي تقولي لنا؟ شنو الرسالة ديالك اللي تبغي توجهها؟ انا بغيت شي واحد اللي يعاونني، الله يرحم الوالدين، حيت انا ما نكذبش عليكم ماما باعت عليا اللي قدامها واللي من وراها. خويا طارق. oui خويا. الدريه راه ماتت مسكينه. هو الدريه هادي. هي ماتت مسكينه، الله يرحمها. الله لا اله الا الله. الله يرزق الاهل ديالها الصبر. ما عرفتش مسكينه شي حاجة. لا الله يرزق الاهل ديالها، الام ديالها مسكينه الصبر. لا اله. وكنقولوا لها احتسبي الامر ديالك الله عز وجل، وحاشا ولله واش الله سبحانه وتعالى يضيع الحق ديال هاد البنت اللي كل الهم ديالها في الفيديو كتفكر غير في الام ديالها مسكينه، باعت لي قدامها واللي وراها. الام ديالي انا باغي نقرا غير باش نعوضها. العوض ديالكم الله عز وجل. رشيد الله يرحم لك الوالدين بحال هاد الامور هادو. كنبغي نهضر انا بالدارجة direct اخويا رشيد. سمعي يا اختي هذيك اللي ادات هاد السيدة هادي، وسمع هذاك الكاهن وذاك الساحر اللي جرى في هاد المعصية هادي. والله لا دازت لك طريفه قسما بالرب، والله لا دازت لك طريفه، والله لا دازت لك اختي طريفه بالله. تادي الناس بحال هاد الطريقة هادي، والله لا دازت لكم طريفه بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل اللي كيمشيو كيامنوا بهاد العرافين وهاد السحرة اخويا رشيد. تماما. راه 2026 الناس فين وصلات، وانتم باقيين كتمشيو عند العطاره وتمشيو عند الناس كتخربقوا لهم، والحسد والغيرة والحقد. فين غاديين بهاد الشيء هذا وتاديو الناس؟ ها هي ارتقات عند الله، من بعد خدات الاجر عند الله تبارك وتعالى. خويا رشيد قدم شي رسالة تكون حقيقية لهاد الناس. الرسالة ديالي غادا تختصر في جوج ديال الحوايج. رسالة للام ديالها الله يصبرها مسكينه، الله يصبرك والله يرزق محبتها صبر. كلنا اثرت فينا هاد البنت هادي واعتبرناها بنتنا واختنا. والرسالة الثانية للمغاربة اللي حداه شي شواف ولا شوافه يديكلاري ويديروا جمعية ديال الجيران ونتجمعوا كاملين ونمشيو نجريو عليه. عندك الاجر قوة القانون، وكلنا عندنا الاجر ديال هاد الشوافات وهاد الشوافين اللي خربوا البيوت وفرقوا الازواج وباقي كياديو في عباد الله. وشحال من واحد مسكين قتلوه، شحال من وحده قتلوها بحال هكا بهاد السموم اللي كيعطيوها. وهذوك اللي اداو هاد السيدة هادي الله ياخذ فيكم في الحق في الدنيا قبل الاخرة، وكونوا على يقين بان غادي تخلصوا. الله تتخلصوا بالرب. بعتوا الاخرة ديالكم بالدنيا، وحتى الدنيا خسرتوها. حاشا ولله واش يخليكم ربي تفرحوا في الدنيا. وانتم اديتوا بنت بحال هادي كل هم ديالها مسكينه كتفكر في الام ديالها. رشيد راه جيب الذنوب كما جبتيها كيغفر الله عز وجل. كيغفر الله الا ان يشرك سامي سالينا. تحية كبيرة لكم، السلام عليكم.